إمامنا الصادق بالكوفة كان ياكل تمر، دخل عليه واحد من أصحابه، الإمام قال له كل معي، قال له والله يا ابن رسول الله نفسيتي مو مال آكل، ما مشتهي. الإمام قال له لا أكل، من أقول لك أكل أكل. أكل تمراية، قال له أكل بعد، قال له نفسيتي مسدودة يا ابن رسول الله. قال له ليش؟ قال له الآن مريت بالطريق على امرأة اتشالت فشي ثقيل أو كذا، فقالت لعن الله قاتلي فاطمة، فأخذها الشرطة وسجنوها، وأنا متأذى عليها، مخنوق عليها. الإمام قال له هيك قالت وأخذوها؟ قال له نعم. قال له قوم خلينا نصلي لها ركعتين والله يفرج عنها، خلينا نروح. ما أدري مسجد الكوفة راح مسجد السهلة ما أدري، بس قال له قوم للمسجد خلي أصلي لها وأدعو لها حتى رب العالمين يفرج عنها. المهم إمامنا الصادق عليه السلام دخل للمسجد وسجد، قال لهذا، قال له راح أسجد متى ما.